السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نعملو كيك يومي. يلا أختي نقدوها مع بعضنا وجربوها على حسابي. بسم الله، توكلنا على الله. هادو هما المقادير. غنعملو فيها البرتقال. درت كاس مع مرش سنيده وما ناكلوش الحلاوة بزاف. الا كنتو كتبغيو الحلاوة عملوا كاس عامر. حنا عملنا غير نص كاس. كنعملوا ال vanille، البيض وال vanille، وديما الزيت البنات كبوة بشوية خيط، نتوما كطربوا كتحركوه شوية ديال الملحة، مبشور البرتقال، كاس ديال الطحين عامر. نحركو مزيان. عملنا 2.5 كيسان ديال الدقيق، 2 خمارات. نطربو مزيان. ملي كنطربوه كيجينا بهذا القوام هذا، ما ثقيل ما خفيف، بهذا القوام هذا. وها هي غزاله كتحمق، ما مزينة لا والو.